هاي، كيفكم؟ اوكي، اليوم رجعت لكم احكي لكم عن كتاب رومانتيك كوميدي. الكتاب اسمه كولتي لماريانا زبتة. This is one of the book covers لأنه في أكتر من cover، بس this is mine. أنا قرأته على الكندل وبعدين كملته سمعته audible. It was pretty good. حبيت الجزء الثاني أكتر من الأول لأنه القصة كانت أول إشي عم تنبنى، بعدين I ended up really liking the book وأعطيته 4 نجوم. So let's begin telling you about the book. Okay. So الكتاب بيحكي عن عالم الرياضة. هلا أنا عم بقرأ كتاب تاني برضو لماريانا زبتة اسمه The Wall of Winnipeg، وحاسة كأني عم بعيد نفس كولتي بس بطريقة شوي مختلفة عن رياضة مختلفة شوي، بس هي خلص بتحب تايب معين. فرح أحكي لكم الأنواع تبعت القصة. أول إشي إيش يعني النوع الرومانس اللي موجود في القصة، بعدين أحكي لكم عن القصة. القصة أول إشي فيها grumpy sunshine. أوكي، it's slow burn. شي يعني كتير أحداثها بطيئة حتى نوصل للزبدة، لأن الكابلز يكونوا آخر إشي مع بعض. أول إشي الكتاب بيحكي زي ما قلت لكم عن الرياضيين athletes. تاني اشي البطلة تبعتنا مش من نوع النسوان اللي كتير هيك رقيقين وهيك، لا هي كتير tough، hard working يعني مثابرة في شغلها، strong willed يعني عندها عزيمة، بتضلها تشتغل حتى تاخد اللي هي بدها اياه. كمان فيه كتير swear words يعني كلمات يعني سب إلى آخره، فالكاركترز يعني بيسبوا مرات، ففيه swear words. and حسيت انه ماريانا عندها يعني خصائص بالكاركترات بالشخصيات اللي بتعملهم بقصصها بضلهم ينعادوا. فمثلا في عنا انه هي دائما الكاركتر البطلة الرئيسية ما بتتفق مع اختها او خواتها، دائما علاقتها في امها هيك متأرجحة. دائما الابطال عندها كان البنت او الولد اكتر اشي بيحبوه بجسم الحدا اللي بيحبوه اللي هو الاجرين السيقان. و بتحسي انه دائما الشخصيات الرئيسيه بالذات الرجال عندها بيكونوا شوي هيك جامدين ومرات بيكونوا لئيمين، ودائما الشخصيات المرافقه لازم واحد يكون كتير نايس وسويت وواحد كتير لئيم. فانا عم بقرا القصه الثانيه عن نفس هدول الشخصيات موجودين في الكتابين. So that's why I'm telling you. almost هلا وصلت لنصه، ففعليا ممكن احكي لكم عن هذاك كمان. So let's start. Okay. في عنا الشخصية الرئيسية اسمها سالومي كاسياس. اوكي، هلا انا لما سمعت الاسم I was like why ليه اهلها مسمينها سالومي؟ I don't get it. اوكي، ما بعرف اذا انتم بتعرفوا قصة سيدنا زكريا عليه السلام وابنه يحيى. اوكي، في قصة كتير حلوة، واحدة من القصص اللي كتير بحبها، بس من الاخر هاي البنت سالومي بالقصة تبعت سيدنا يحيى هي سبب قطع راسه هو وابوه في المعبد او المسجد او whatever. So I'm really يعني بحس انه غريب انه تختار من كل القصص اللي موجودة في الانجيل تسمي بنتك هذا الاسم. I'm like I don't get it. Okay. alright. So الناس بينادوها سال. اوكي، فطول القصة اسمها سال بتكون بطلتنا عمرها 27 سنة، بتكون لاعبة كرة قدم محترفة. وقتها التاني بتشتغل في بار او مطعم، بار I think بار، تكون يعني زي نادلة، بس شغلها الرئيسي وكل اشي بتعمله في حياتها بس عشان هذا الشغل انها تلعب كرة قدم. البطل اللي عنا اللي هو اسمه رينار كولتي، بس هي بتنادي اخر القصة راند، بس الكل بيناديه كولتي اسم عيلته. اوكي، رينار كولتي عمره 39 سنة، الماني، لاعب الماني، لاعب كرة قدم. كولتي في القصة بس عشان نعرف نبني القصة بيشبه ليحكي زي محمد صلاح او ديفيد بيكهام او كريستيانو، حدا يعني كتير لاعب مشهور بعالم كرة القدم، وحدا يعني الناس لما يحكوا اسمه بيعملوا واو انه you know. وكل الناس اللي في عالم الرياضة مهووسين في حياته الشخصية، ترك، صاحب، راح شغل تاني، راح نادي تاني والى اخره. بداية هاي القصة بيكون كولتي له 2 سنين معتزل عالم كرة القدم.
بنعرض عليه إنه يمرن فريق كرة قدم للنساء في أمريكا. هذا الفريق مين فيه؟ سال اللي هي البطلة تبعتنا. هلا سال بتحكي لنا إنه هي وطفلة عمرها 7 سنوات، كان كولتي عمره 19 سنة. هاي كمان إشي تاني، واحدة من صفات الكتاب إنه في كتير فرق بالعمر، تقريبا 12 سنة بين البطل والبطلة، ف age gap. alright. بتحكي لنا إنه هي عمرها 7 سنوات لما شافت كولتي بدخل جول خرافي عمره 19 سنة، بسبب يعني كيف هو كان والباشن تبعه هيك، عرفت من هي طفلة إنه this is what she wants، إن هي بدها تصير لاعبة كرة قدم. وبيكون أخوها بيلعب في منتخب وأبوهم هو اللي بيكون يمرنهم. أختها بتكون ما إلها دخل بهذا العالم وما بتحبه، وإمها نفس الإشي، نفسها بنتها تكون بنت وإلى آخره. ف عمرها تقريبا 13 سنة بتصير دائما حلم حياتها إنها تتزوج كولتي. she's like in love with him، ما بتحب حدا أكثر منه. بعد فترة أخوها بيكون داخل منتخب وبتصير له إصابة من كولتي، وأبوها زي يعني بيحتد إنه أوه ماي جاد كولتي هو سبب إصابة ابني، وكان يمكن أخوها يخسر فرصته يصير لاعب كرة قدم محترف. بعدها بفترة بيروح كولتي بيتزوج، هي قلبها بينكسر زي كل البنات لما يحبوا واحد سيلبرتي أو مشهور، تصير هيك كيف ما تزوجني أنا، you know، لو قابلني أنا أول، you know. so it's very cute the story من هاي الناحية. المهم لما يجي كولتي على المكان بيكون كتير خلاقه في مناخيره، كتير مغرور، كتير عصبي، مو طايق حدا، ما بيحكي مع حدا، يعني هو مش إنسان يعني اجتماعي وبيحكي مع الناس وهيك إلى آخره. هي بيكون كتير stand offish. أوكي. فهي لما تقابله بتتفاجأ إنه هذا هو شخصيته. أوكي. هلا ليه حلوة القصة؟ لأنه هي ما بتكون قصة حب من أول نظرة، لا، القصة أول شيء بتنبنى على يعني كيف هو ناس غربة يعني عن بعض، بعدين شوي شوي بتوصل لمرحلة الصداقة، وآخر إشي توصل لمرحلة الحب. يعني إحنا بنشوفهم وبيوقعوا في حب بعض بمواقف معينة. أنا لما خلصت الكتاب بس حسيت إنه في لوب هول يعني زي ثغرة في البلوت يعني هي زي القصة تبعت الكاتبة. اوكي، انا حسيت هذا الاشي، يعني ما شفت حدا كاتب عنه، فخليت الموضوع لبعد الريفيو عشان اكتب عنه في الجود ريدز. اوكي، حسيت كانت الثغرة الاولى. هلا هاي المشكلة احكي لكم ولا لا، لانه I'm sorry، الثغرة لها دخل في النهاية، بس بما انه هي رومانس ونهايتها سعيدة فحاسة انه اتس اوكي لو احكي. اللي ما بده يسمع او حابب يقرأ الكتاب لحاله stop watching، ما تكمل الفيديو. هلا كولتي بيحكي آخر القصة إنه هو سبب إنه اختار فريقها هي وإجا يمرنهم، هو سبب إنه هو معجب فيها هي بلعبها، هو جاي عشان يكتشفها وياخدها على فريق ثاني في أوروبا. وإنه هو بيحكي لها كيف بنت هلا قد تالنتد زيك قاعدة بفريق ما بيعاملوها منيح وبتشتغل شغل تاني عشان تعرفي تعيش، أنت المفروض تكوني ستار يعني نجمة. فبورجوك إنه اللاعبات كرة القدم في أمريكا مش كتير وضعهم محترم زي مثلا لاعبات كرة القدم اللي في أوروبا، كتير وضعهم أحسن يعني من ناحية المال والشهرة وإلى آخره من الوضع اللي في أمريكا لاعبات كرة القدم. أول القصة هو بيعملها كتير بطريقة سيئة وبيكون طول الوقت سكران وهيك، فأنا فكرت إنه هلأ هو عمل يعني هلأ اعتزل كرة القدم وهيك، فكرته مكتئب وزعلان أو متطلق جديد or something، فما كنتش فاهمة ليه هو معصب وبسكر وإلى آخره. I was like what's happening. اوكي، لما اخر القصة حكى انه هو actually اجا على هذا الفريق خصيصا عشانها، وانه هو معجب فيها ومعجب قد هي لاعبة شاطرة. I was like يعني big loophole، يعني كتير ثغرة في القصة كبيرة. بستغرب انه ما في حدا تاني حكى عن الموضوع. so other than that القصة حسيتها كتير طويلة. القصة تقريبا 600 صفحة 570 صفحة إشي زي هيك، يعني it's very long، يعني بدها نفس طويل. فحسيت إنه بصراحة في مرات في مراحل معينة بالذات أول جزء بالقصة إنه it was like moving so slow، كتير عم تتحرك بطيء. لما وصلنا للنهاية عرفت ليش، لأن هي بدها تعمل لك rhythm، إحساس إنه زي حياة حقيقية rhythm. حسيت لو أكتر فيه vibe هيك يعني الفن اللي كان آخر إشي، بتمنى لو كان أول إشي كمان.
بس كان أكتر سلو، أكتر هيك ناشف القصة. فالقصة هاي بدك تاخد وقتك وانت بتقرأها عشان توصل للجود stuff. So yeah, that's it I think. So yeah, bye.